ايه رايك في قصه طبعا رحيل زكريا الوردي؟ شايف ان هو اتظلم هو اتظلم طبعا، رحيله؟ ما فيش لعيب كوره بيتعامل بالطريقه دي. يعني انا النهارده اغلط في كوره تيجي جون لا ده احنا بنشوف ناس بتضيع كاس عالم وبتضيع بطولات كبيره والناس بتقف جنبيها بيبقى في وبتشجعها انتقادات من بالظبط. لكن الجمهور، بس في انا بصيت النهايه انا بصيت في باصه ثقه. اتقطعت جت جون عشان خسرت من الاهلي اتذبح؟ لا ما اتذبحش. احنا من بعد الماتش ده لا شفناه في الملعب لحد ما زهق من كتر الكلام الضغط اللي عليه، خد بعضه ومشي. وبرده الناس ما يعني هو كلاعب برده يعني لازم اكون انا اكبر من كده. يعني انت لعيب دولي ولعبت مع منتخب محليين في المغرب وبتلعب وبتلعب في فرقه نادي كبيره الرجاء كمان. فريق جماهيري وضغط جماهيري زيك زي مصر، فالمفروض طبيعي مش من اول غلطه. دي حاجه انا عايز اوجهها كمان اللعيبه في فرق بين انك بتلعب في نادي، مع احترامي لكل الانديه، انبي وطلائع الجيش وبيراميدز وكل، في فرق كبير جدا بين لما تروح نادي الزمالك. نادي الزمالك انت النهارده اما كان عقدي بجنيه بقى ب5 جنيه، مش من فراغ. لا انت لعيب كبير هتتحمل ضغط جماهير، هتتحمل في الوقت اللي انت فيه ماشي بمستوى وحش الانتقاد ما تزعلش. احنا النهارده شايفين، انا واحد من الناس شايف مثلا يعني ازمه مصطفى شلبي مع الجمهور، هو مش عارف يتعامل معاه كويس في وقت فيها لازم انا لازم اقفل خالص. ممكن انا كان بيجي لي اوقات بقفل الداتا بتاع النت خالص، مش عايز اشوف. لو بتشتم مليون كومنت شتيمه مش عايز اشوف اصلا. هركز في الملعب عشان اطلع من اللي انا فيه، لان اول ما بتأدي وبتبقى كويس مفيش حد يقدر يتكلم عليك.